السلام عليكم ورحمة الله تعالى أعزائي التلاميذ في فيديو جديد إن شاء الله. كنا شفنا في الفيديو السابق comment préparer l'examen ou bien l'évaluation en langue et lecture. Question de compréhension زائد question de langue. كنا شفنا واحد لو تكست واحد لو كونت وعطينا عليه أسئلة. دونك مراجعة للفرد يعني الثاني ديال الليكتور يعني الثالث. دابا غنشوفوا المراجعة ديال لا برودكسيون إكريت تعبير كتابي بيان اكسبرسيون ايكريت. اولا غادي نشوفوا انواع لي زيكزيرسيس لي تيب ديكزيرسيس اللي كيكونوا في لا برودكسيون ايكريت كيكونوا انواع مختلفه. كاين 4 لي تيب ديكزيرسيس بيان 5 باش كيسهل عليك التمرين. الا لقيتيه صعيب كتمشي للثاني كتربح دي بوين دي بوين ميتر كيلكو بوين دون لا باش لا باش. دونك لي تيب ديكزيرسيس انواع التمارين كاين ديال l'appareillement كيقول لك صل بسهم appareillement. Deuxième, la remise en ordre reconstitution ترتيب كيعطيك واحد الكونت مثلا واحد التكست مرون اون ديزوردر مخربق انت كترتبو A B C D يعني ترتيب فينو لو ديبي فينو لو شونجمون لي زاكسيون لا سوليوشن اي لا فان او بيان اعاده تركيب reconstituer le texte كتعاود ترتبو او بيان يقول لك املأ الفراغ. ça s'appelle un texte à trous هي ثقب او فراغات او بياض اس على فان texte à trous ou bien ça s'appelle un texte lacunaire كيعطيك كلمات انت غتكمل بالكلمه المناسبه ماشي كتغمض عينيك وتقول ابا جدي وريني من دي واش هادي ولا هادي. دونك خاصك تعرف الكلمه ديال المعنى ديال الكلمه والسياق باش pour mettre le mot qui convient dans l'espace qui convient الكلمه المناسبه في الفضاء في المكان المناسب ثالث كيقول لك كتب برودوي كتب لنا واحد كونت كامل قصير écrire un compte ou bien imaginer une partie كيعطيك البدايه كيقول لك اعطيني لو شونجمون اي لي زاكسيون او كيعطيك النهايه والبدايه كيقول لك اعطيني لو شونجمون لي زاكسيون اي لا سوليوشن او كيعطيك البدايه ولو شونجمون كيقول لك اعطيني لي زاكسيون اي لا فان او كيعطيك لا فان انت وزهر كما كنقول. imagine une suite تخيل تتمه تخيل بدايه تخيل شونجمون تخيل اكسيون تخيل سوليوشن تخيل لا فان. لا اكتب تخيل تتمه بدايه نهايه. دابا غنبداو لو بروميير اكزرسيس. دونك يعطيك كيلكو زيليمون ا غوش اليسار كيعطيك دي زيليمون ا دروات كيقول لك صل بسهم relie par flèche on va voir un exemple. Donc qu'est-ce que vous avez ici عندك à gauche partie du schéma narratif أجزاء الخطاطة السردية بهي البنية السردية هما 5 بداية لو شونجمون لي زاكسيون الحل أو النهاية. يقدر يعطيك 2 يقدر يعطيك 4 يقدر يعطيك 3 على حساب. يقدر يعطيك مثلا لو ديبي لو شونجمون لا فان شونجمون فان على حساب انت خاصك المهم خاصك tu dois comprendre شمن البارتي وتصل بسهم. هنا عندك لينونسي يعني لو باساج النص لو تكست يعني relie chaque partie du schéma à l'énoncé qui lui convient qui lui correspond. صل كل جزء بالخطاب او الكلام او لو تكست مناسب له. عندك لو ديبي ça s'appelle le début البداية الوضعية البدئية la situation initiale كل شيء ماشي مزيان tu les verbes à l'imparfait tout se passe bien كاين واحد التوازن واحد الهدوء واحد ترانكيليتي ما كاين حتى مشكل كل شيء مزيان tout se passe bien tout est normal كل شيء عادي. changement تغير تحول événement imprévu حدث غير متوقع هو اللي قلنا اللي غيرول لنا حياة الشخصية هو اللي يخلق لهم واحد البروبليم بعد البروبليم عندنا لي زاكسيون الاحداث او لي بيريبيسي اكسيون بيريبيسي. واش غندير باش نحل المشكل شنو هما نتائج المشكل quelles sont les conséquences du problème. solution الحل جدار لو بيرسوناج باش يحل المشكل شكون اللي يعاون لا فان راه باينه هي النهايه اما نهايه سعيده كنرجع لو ديبي كنرجع لو كالم كنرجع للهدوء كنرجع كما كنت في الاول او كتكون غالبا بعض المرات كتكون نهايه حزينه لا مور لا مالادي مشى ليه شي واحد من العائله بيان. دونك نشوفوا الاول soudain la mer s'agita et les vagues devinrent hautes et violentes. Rachid se mit à se noyer.
فجأة la mer s'agita يعني البحر هاج باسي سامبل اضطرب البحر هاج كان هادئ في الاول كان العالم ابيض كلشي كيعوم كلشي مزيان la mer s'agita ça c'est le changement c'est un événement inattendu حدث غير منتظر et les vagues devinrent الامواج اصبحت عاليه وقويه Rachid se met à se noyer Rachid commença à se noyer بدا كيغرق se mit باسي سامبل ماشي غرق فقط بدا كيغرق بدا يغرق deuxième par le plus grand bonheur هي heureusement لحسن الحظ par le plus grand bonheur bien heureusement un maître nageur le vit رآه معلم سباحة vit رأى من رأى رشيد vit رشيد le vit arrive action الأولى شافوا action الثانية arrive أتى بسرعة en courant وهو يجري et le repêcha وأخرجه من الماء repêcher sortir quelqu'un de l'eau انتشل شي واحد كيغرق انت كتنتشلو انتشل donc action 1 vie action 2 arriva action 3 repêcha ça s'appelle des actions successives 3 finalement أخيرا le gamin الطفل le gamin le gosse l'enfant le mioche le môme كنقولوا مومو غاديو موم أطفال rentre عاود دخل الدار rentre chez lui apeuré خواف خائف il raconta l'histoire à ses parents عاود القصة لوالديه il décida قرر تعلم واحد الدرس de ne plus remettre les pieds dans la plage ما عمرو يعاود يحط رجليه في لا بلاج غتكون dans la plage donc هنا un jour de l'été واحد نهار في الصيف رشيد خرج لا بلاج شاطئ البحر كان هادئا la mer était calme l'imparfait descriptif et le drapeau blanc البحر كان هادئ وكان العالم أبيض tout le monde nageait كلشي كان كيعوم tout le monde nageait le gosse eut peur خاف avoir peur pas si simple il pleura بكى cria غوت au secours النجدة sauvez-moi à l'aide ناجا سبح بكل قواه ناجا de toutes ses forces mais les vagues fatiguèrent son maigre corps سبح بكل قوة ولكن الأمواج أتعبت جسده النحيل يعني عيا ما يدرع عيا يعني شنو كوت يعني غيغرق il va se noyer كوكوت واخا يوقع اللي وقع يقدر هذه النتيجة المحتملة دابا غنشوفوا الربطوا بسهم بيان لو ديبي نقلبوا على البداية السودان ما يمكنش بداية ما كتبش السودان heureusement لحسن الحظ ما يمكنش finalement أخيرا enfin ما يمكنش un jour de l'été قال لي هنا un jour de l'été لو غوس قلنا في البداية كلشي كيكون في لامبارفي هو هذا ذات يوم في الصيف رشيد خرج لا بلاج البحر كان هادي كلشي كان مزيان لو درابو تي بلون تو لو موند ناجي تو سو باسي بيان قلنا معاها ça c'est le début ça c'est le pourquoi كلشي ماشي مزيان tout se passe bien كان واحد الكالم واحد لا ترونكيليتي واحد الهدوء واحد ليكيليبر واحد التوازن واحد لا سيتوياسيون ستابل ثابته غنمشيو لو شونجمون شنو هو الحدث اللي ما كانش منتظرينه هو ان البحر هاج فجأة soudain la mer s'agita باش نعاود soudain tout تاكو بيان سو بيرتوربا اضطربت غنمشيو دابا لي زاكسيون ملي هاج هذا البحر وقرب يغرق واش غادي يدير السيد واش غيبقى مربع يديه باش يخرج من البحر اش غيدير باش ما يغرقش باش ما يموت pour ne pas mourir qu'est-ce qu'il a fait دار او ها هو هادو ليزاكسيون اولا خاف ثانيا بكى ثالثا غوت وسكور عيا ما يعوم لا فاتيغ الامواج عيات ليه الجسد ديالو دابا نمشي للحل شكون اللي يعاونو اوغوزمون لحسن الحظ ما كتلقى اوغوزمون هذه اما لافان واما شكون اللي يعاونو لادجوفون شكون المساعد لادجوفون هو الميتران شكون هو العائق هما لي فاغ بغى يخرج للشط ولكن لي فاغ لعب الدور العائق او العدو لينمي بيان لوبوزون لوبوزون النهايه سعيده بها حزينه
سعيده لانه ما ماتش. دونك رجع للدار، عاود لهم القصه وتعلم واحد الدرس انه ما عمره يحط رجليه في هذا الشرط. هذا الدرس اللي تعلم سي اون لوسون انوبليابل. الدرس ما عمره ما ينساه.